अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। सूरह ज़ुमर का छठा को हमने शुरू करना है। आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़अस्क़ाबहुम सय्यिआतु मा कसबू फ़अस्वाबहुम सय्यिआतु मा कसबू वल्लज़ीन ज़लमू वल्लज़ीन ज़लमू मिन हाउलाइ मिन हाउलाइ सयुसीबुहुम सय्यिआतु मा कसबू सय्यिआतु मा कसबू वमा हुम बिमुअजिज़ीन वमा हुम बिमुअजिज़ीन अवलम यअलमू अन्नल्लाह यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाअु व यक़दिर इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन युमिनून قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون
فأكون من المحسنين المحسنين بلى قد جاءتك بلى قد جاءتك آياتي آياتي فكذبت بها فكذبت بها واستكبرت واستكبرت وكنت من الكافرين وكنت من الكافرين ويوم القيامة ويوم القيامة ترى الذين كذبوا كذبوا على الله على الله وجههم مسودة وجههم مسودة أليس في جهنم أليس في جهنم مثوى للمتكبرين متكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون